معكم اليوم الكرباس، معلقه ديال البصل، معلقه ديال التحميره مصوبه على الايد، معلقه ديال الخرقوم، هادو هما البنات. هذا اللي زوين كاع، هذا قزبر اليابس، درت 3 معالق ديال الخل. كندير شوية الزيت، هاد الزيت على حسب الدبان، على حسب اللي بغى يدير الزيت المائدة يديرو، اللي بغى الزيت ليسور يدير الزيت البلدية يديرها. الملحة راه درتها، غادي نزيد شوية الملحة. كندير نص كويس ديال الماء وكنخلط. السلام البنات، من بعد 3 ايام في العيد انا رجعت معكم. ها هو بناتي يبس ليا القديد كرداس، هو الكرداس كالقديد بحال بحال. هذه هي الطريقة ديالي، كنقطع اللحم والكبد والريه والشحمه وديك عين الدواره، كنقطعهم كنشفهم من راسهم، والكرشه حتى هي كنشفها لراسها. الا بناتي كنجمعهم، ها هي راه كارمين مزيان، وهي الكرشه حتى هي ها هي الشحمه هكذا كنخليها حتى كتذوب مزيان في الشمشه بناتي. اللحم حتى هو شفتوه مقرمش، ها هو نتوما كتشوفوا فيه. وهاد الكرشه هادي كنشدها كنيبسها 3 ايام، يومين، 3 ايام، يومين، وكنشدها بناتي كنديرها في الفريغو. ملي كنديرها في الفريغو كتجمع شوية، وملي كنبغي نعمر كنرشها بشوية الماء والملحه وكتسرح بنتي بحال يلا باقا جديدة. وانتم تابعوا معنا. وهذه هي الطريقة زوينة، هاد الطريقة راه كتجي ساهله ومقرمل مزيان. ها هي الكرداسه عمرت معكم هذه، وانتم تابعوا معايا. هذه بحال كاد بناتي، بحال هاد الطريقة هذه ما كتشكوش في الكرداس ديالكم، بحال دابا ما كتكونش الشمس مرة ما كتكونش. انا الطريقة بناتي كتعجبني ودغيا كنعمر. هاد الطريقة راه كنديرها انا بناتي شحال هذا، ماشي عاد ما حنايا هنا عندنا الرطوبة في كازا، كتكون الرطوبة ما كتكونش الشمس، ماشي بحال البادية كتكون الشمس. هنا لا، كتنشريعه في البانكو كتجي الشمس شوية صافي دغيا كتمشي. ما انا ما كنطيقش، ما نكذبش عليكم. الا كنت في البلاد كنديروا ليلة العيد كنرقدوا وكنجمع الكرداسه، ما كنخليش هكا حتى كينشف. ولا عيطت في المدينة هذه هي الطريقة ديالي، كندير الحيمه، ندير الريه، ندير ديك عين الدواره، كل حاجة كندير منها شوية شوية. وانتم تابعوا معايا الزوينات، راه كلشي تبارك الله كتعرفوا ليه. وان شاء الله العقوبة العام الجاي، والله ينجح وليداتكم، يدخل عليكم بالصحة والهنا وطول العمر. الصحة بناتي هي كلشي، يمشي قديد ويجي قديد، يمشي كرداس ويجي كرداس. الصحة بناتي هي كلشي. وانتم بناتي هانتوما كتشوفوا هاد الطريقة اللي كتجي ساهله. كندير الحيمه، ندير الشحيمه، باش لا قطعتي الكرداسه كتلقاي كي تقطعيها كل واحد كتعطي حقه، شوية اللحم شوية ديال. ايوا هي المجبنه خالتكم ملي كيشط لها داك الدقدق اللي فيه المقادير القزبر وفيه كاع هذاك المقادير، كنعمرهم في هاد المجبنه بحال هادوك الصغيورين. هذا كلشي يابس بحال هاد المجبنه هادي حتى هي نشرها يومين صافي ونخبيها ان شاء الله حتى العاشوره. ونبصيرنا حتى هما كنملحهم وكنقلبهم بناتي وندير لهم الخل والملحه وكنخليهم يومين حتى هما في الثلاجة وكنشرهم حتى هما كيجيو زوينين. هذا غير شوفي البنات، شوفي الجمعة ما دغيا، ماشي بحال هذيك اللي كديري في ملي كيكون خضر ما كتعرفيش تجمعي، واخا تجمعيها بنيتي كتحل. وانتم شوفوا خالتكم، شوفوا واش تعطوني 10 على 10 ولا 0. ايوا دخلوا عند خالتكم، واخا ترميتو لكم مأخر شوية سمحوا لي. الناس كاين لسان كيجيو عندو الناس في هاد العيد، ما تقدريش يكون عندك الناس وتبداي ديري في القديد وداك الشيء، خاصك تجلسي مع الناس ايوا هادشي اللي كاين البنات. جمعوها مزيانه تديروها بحال الكموسه. تبارك الله راه كلشي كتعرفوا ليه. خالتكم بتشارك معكم الطريقة ديالها وصافي. كتجبدوها ما تخافوا منها، راه ما تقطع ما والو. الحاجة اللي كتكون في الفريغو ما تخافوش منها كاع، ماشي كنديرها في الثلاجة عادية بناتي، كنشمشها يومين وكنديرها في الفريغو، حيت هي الا شمشتيها مزيان غتولي تطرطق، ما تخليوهاش تيبس بزاف، لا بحال كتنشف. ايوا نديرو الحيمه ونديرو باش لا بغينا نذوقو شي حد نعطيو حقه من اللحم ومن الشحمه ومن الريه. ايوا اللي حدايا وتشهى كرداس ديال خالته مرحبا به. ايوا انا كنجمع معكم. هكا قعدوا تنيو دوك الجنيبات باش الكرداسه حيت دابا يابس. هكاك بناتي. ايوا في الاخر ان شاء الله دابا نعقدهم بالخيط. ايوا شكرا على المشاهدة، وتابعوا خالتكم وديروا ابوني والله يعاونكم. وديروا لنا اللايك. راه كتزرب يجيني الفيديو طويل. ولا شفتوها طويلة ولا شي حاجة قطعوها بحال داك الطريف ديالو، تخشيوه مع اللحم في كرداسه ديال الكرشه. هكا كي كندير ليه راه كارم تا هو فيه الملحة. تاع هاد الكرشه حتى هي راه كترقد مع القديد، يعني مع الكرداس. ديك الساعة كنهزها بوحدها هي، نشرها يومين وما كنخليه ديك 3 ايام، ديك 4 ايام على حسب الجو. هانتي دابا راه يابس، غنزيدوها يومين وصافي. هانتوما البنات انا ملي عقدتهم واني وريتهم لكم، نزيدهم ان شاء الله واحد يومين ولا واحد 3 ايام انشرهم. شوفوا هاد الكرداسه قداش دارتها خالتكم الاخرى، قالك الاخر ندخل. والله يدخلوا عليكم بالصحة والهنا وطول العمر يا ربي، والعقوبة ان شاء الله العام الجاي.